هبلوني البنات هاد المغربيات، كلهم غزالات كيسلبوا العشاق بحالي. هبلوني البنات هاد المغربيات. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. كي كتشاهدوا معنا ان شاء الله اليوم فيديو جديد، نهار جديد، غادي نشارك معكم اليوم beignet ولكن بالطريقة ديالي ان شاء الله. كنتمنى الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. خليكم معنا وخليكم مع مقادير حتى تتبعوا الفيديو. ها انتم معنا كي كتشوفوا معايا خوتي، هنا عندنا نص كيلو ديال الدقيق ال force، عندنا كاس ونص ديال الماء دافي، عندنا جوج معالق ديال الزبده، عندنا جوج معالق ديال سنيده، عندنا هنا غنديروا معلقه صغيرة ديال ال vanille، غنديروا بيضة كامله، هنا عندنا شوية ديال الملحة ومعلقة كبيرة ديال الخميره. المهم هذه هما المقادير المضبوطه. هانتوما خليكم معنا في الفيديو. كي كتشاهدوا معنا هنايا غنديروا بيضه، هنا غادي نضيفوا الزبده، هنا غادي نديروا ال vanille، نديرو معلقه صغيرة، هنا غادي نديرو سنيده، هنا غنديرو رشه الملحة ومعلقة كبيرة ديال الخميره. صافي هنا غادي نجمعو المقادير بيدينا، عفوا هنا غادي نجمعو العجينة بيدينا. نحاول ندخل داك البيض وداك الزبدة، غندخلهم حتى الطحين كامل يتلبس هذا البيض والزبده. كتشوفوا معايا هنايا غير بصبعان ديال يدي. صافي هنا غادي نبداو بالكاس الاول، هنا كاس كامل ديال الماء، هنا غنضيفو نص كاس، هنا نص كاس غادي نخويه تدريجيا ماشي بدقة واحدة على حسب النوعية ديال الطحين. جمعت العجينة كي كتشوفوا معايا، غندير لها شوية ديال الزيت باش بحال نجمعها. صافي كي كتشوفوا معايا هنا بعد ما عجنت العجينة، هنا كي كتشوفوا نص كاس ما درتوش كامل، هنا بقى فيه واحد شوية لان على حسب الدقيق اللي عندكم. غنغطيو العجينة ديالنا، غنخليوها تختمر ونخليوها ترتاح même pas شي 30 دقيقة هكاك. صافي والعجينه ديالنا واجدة. من بعد غادي نشكلوا معكم ال beignet. كي كتشاهدوا معايا هنا غادي نديروا 250 غرام ديال الحليب، هنا غنديروا الصفر ديال البيضة كاملة، هنا غادي نديروا 25 غرام ديال الذرة ديال النشا، هنا غادي نديروا معلقه كبيرة ديال سنيده، هنا غادي ندير معلقه صغيرة ديال ال vanille. صافي هنا غادي نخلطوا على البارد، يكون كلشي بارد، حليب بارد. ملي كتشوفوا معايا انا غادي نخلط مزيان هذا الخليط حتى يتجانس ليا البيض والنشا. صافي هنا بعد ما خلطت الخليط غادي نديروه على النار، ما تكونش العافية مجهده بزاف. صافي هنا غادي نستمروا بالتحريك حتى تطلع لنا الكريمة ديالنا. شفتوا هنا حصلنا على الكريمة ديالنا، دابا غادي نزولوها على النار. البنات هنا بعد ما طفينا عليها غادي نديروا لها معلقه ديال الزبدة، معلقه صغيرة. صافي غنستمروا على هذه الطريقة حتى تذوب لينا داك الزبدة. من بعد غنديروها في شي اناء ونخليوها تبرد. كتشوفوا معايا هنا غنديروها في الاناء. صافي زلافه ولا اي حاجة عندك كتخوي فيها هاد الكريمة اللي وجدنا. صافي هنا كي كتشوفوا غنغطيها صافي هنا نخليوها تبرد ونمشيو ندوزو للحشوه الثانية. الحشوه الثانية درنا الحليب 250 غرام، هنا بيضة كاملة، هنا غادي نديرو النشا 25 غرام، هنا نديرو معلقه كبيرة ديال سنيده، هنا غادي نديرو كاكاو، الكاكاو يكون مر. هنا غنديرو 8 معالق كبيرة، معلقه كبيرة ديال الكاكاو. هنا غنديرو معلقه صغيرة ديال ال vanille. صافي غادي نخلطو هادشي كامل. حتى يتجانس لنا داك نشا الذرة مع الكاكاو والصفر ديال البيض. صافي هنا الكريمة ديالنا واجدة. هنا غادي نضيف معلقه صغيرة ديال الزبدة، بلا زبدة حيوانية. شوفوا معايا بهذا الشكل هذا. كيشتو البنات هنايا غطيناها بالسلوفان. دابا غنديروها في الثلاجة وهنا غادي نمشيو باش بحال نصوب، باش بحال نطلقوا العجينة ديالنا. كي كتشوفوا معايا البنات هنا العجينة ديالنا خفيفة ورطبه، صح العجينة جات زوينة. صافي هنا غادي نطلقوها فوق سطح العمل وغادي نشكلوها على شكل دائرة. هنا البنات غادي نبقاو نستمروا بالدلاك، ما نلقوهاش بزاف وما نغلظوهاش بزاف بهذا الشكل هذا. هنا كي كتشوفوا معايا البنات هنا غنبقاو نشكلوها هنا باي اطار عندكم. انا كان عندي الاطار ولادي ما عرفتش فين داروا، كيلعبوا ليا كلشي. هنا غادي ندير غير مغطيه ديال القرعة. كي شفتوا معايا غادي نستمروا بهذا الشكل هذا. كتشوفوا معايا في الفيديو. كيشوفوا معايا نبداو نقليوها. هنايا النص غادي ندوزوه في سنيده والنص غنخليوه عادي. هنا كي كتشوفوا معايا هنا دابا غندير الكريمة ديال pâtissière. هنا غنبداو نعملوهم. كي كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال ال beignet ديالنا اليوم. كنتمنى يعجبكم يا رب. واعرين واعرين واعرين. المهم كنتمنى تجربوهم. كتشوفوا معايا كانت هذه نتيجة اخيرة. جاو روعه البنات، روعه واعرين. كنتمنى يعجبوكم، كنتمنى تجربوهم. المهم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. نقول لكم bye bye.